ورشة اللبان تتيح لنا رفع كفاءة الطلبة من الناحية العملية. كلية الهندسة لفترة طويلة كانت بتعتمد فقط على المعلومات النظرية. الطالب كان لا يستطيع التعرف أو يربط بين الحياة العملية أو بين الأجهزة التي يراها وبين ما يقوم بدراساته نظريا. أتاحت لنا هنا الورشة أن يكون للطالب الاتصال بين المعلومات النظرية التي يسمعها في المحاضرات ويستطيع أن يطبقها ويراها في الورشة مباشرة. أنا بدرس مواد متعلقة بقسم ميكاترونكس. يعتبر الدراسة حلوة، فيها تطبيق، بنطبق على اللي احنا درسناه، فيها مشاريع، بنعمل مشاريع على اللي احنا درسناه، احنا ليه درسنا دي، احنا ليه عملنا دي.